مرحبا بكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا المكون ديال لو ليكسيك، صفحة 187، الأسبوع الرابع من الوحدة السادسة. Je complète les phrases par les mots suivants: virus, alimentation, examine, santé, contagieux, sport. Alors, on a la première phrase: le médecin, le malade. Donc أنا غادي نحتاجو الفيرب، غادي نحتاجو واحد الفيرب. Donc شنو كيدير le médecin le malade؟ Alors le médecin examine le malade. examine le malade يعني الطبيب يفحص المريض. B. Une équilibrée nous permet d'être en bonne. بالنسبة لهاد لافخاز هادي غادي نحتاجو دو نون، يعني جوج الأسماء. عندنا الأول كيبدا بأون، كنعرفو بأن أون كيبدا بها لو نون. ثم عندنا لو دوزيام مو حتى هو غادي يكون لو نون حيت مسبوق بواحد لادجيكتيف اللي هو بون. الوغ شغادي نقولو هنا؟ غادي نقول اون اليمونطاسيون équilibrée nous permet d'être en bonne santé. يعني واحد التغذية متوازنة تسمح لنا بأن نكون في صحة جيدة. C. Il faut pratiquer du car il est utile pour notre corps et notre esprit. نفس الشيء هنا غادي يكون عندنا نون حيت مسبوقة بدو اللي هي لا كونتراكسيون ديال دو بلس لو. دونك ملي كنلقاو دو يعني راه عندنا دو بلس لو. دونك هنا عندنا لو نون حتى هنا. دونك غادي نقولو il faut pratiquer du sport car il est utile pour notre corps et notre esprit. يعني خصنا نمارسو الرياضة لأنها مفيدة للجسم ديالنا وللروح ديالنا. D. Le de la grippe est يعني الكلمة الأولى غتكون نون مسبوقة بالارتيكل لو، والثانية غادي تكون adjectif. دونك هنا بقاولنا جوج كلمات اللي هما فيروس et contagieux. دونك غادي نقولو لو فيروس de la grippe est contagieux، يعني فيروس ديال الزكام ولا ديال الانفلونزا معدي، يعني مرض معدي ينتقل من شخص إلى آخر. Deuxième exercice, j'écris une phrase avec se laver, se brosser, vitamine. دونك هنا مطلوب لنا نكتبو واحد الجملة بالكلمات اللي عطاونا. إذن هنا غادي نحاول نعطي أمثلة شفوية باش نخلي لكم الفرصة للاجتهاد الشخصي. دونك مثلا هنا سو لافي، ملي كنهضرو على سو لافي يعني تغسل شي حاجة في روحك، يعني في نفسك. مثلا se laver les mains, se laver le visage, les pieds, etc. مثلا غادي نقولو celui qui ne se lave pas les mains risque d'être malade. يعني اللي ما كيغسلش يديه كيعرض راسو باش يمرض، يعني كيعرض راسو للمرض. B. se brosser. se brosser نفس الشيء أنا c'est un verbe pronominal. سو بروسي كنقولو نستعملو دائما غالبا للأسنان. دونك مثلا غادي نقولو tu te brosses les dents avant d'aller se coucher، يعني تغسل أسنانك قبل الذهاب للنوم. puis عندنا la troisième phrase غنستعملو فيها le mot vitamine au pluriel. on va dire par exemple les vitamines est un élément nutritif nécessaire pour la croissance des os. يعني الفيتامين هو عنصر مغذي لازم لنمو العظام. Puis on va passer à l'exercice numéro 3. J'entoure le suffixe ou le préfixe dans les mots des listes suivantes. On a deux listes de mots, la liste A et la liste B. قالك غادي نحيطو بخط les suffixes ولا les préfixes في هاد لي ليست هادو. إذن ديجا شفنا الدروس ديال لي بريفيكس وديال لي سوفيكس، ممكن نقلبو على هاد الدروس باش
حتى إلا نسيتو القاعدة ترجعوا للدرس وتسترجعوها. بالنسبة لا بروميير ليست عندنا لو مو inattentif. هاد لو مو هذا inattentif عندنا البريفيكس اللي هو ان. دونك في الفرنسية ملي كتلقاو ان في الكلمة كنعرفو بأن هاد لو مو هو ضد ديال واحد الكلمة أخرى اللي زدنا ليها ان. إن هنا inattentif قلنا عندنا ان. بالنسبة لو مو irresponsable نفس الشيء عندنا بريفيكس، ولكن هنا البريفيكس هو ار كيلعب الدور ديال ان في الكلمات اللي كتبدا بار. في الكلمات اللي كتبدا بار كنلقاو غالبا البريفيكس ديالها هو ار. وعندنا كالمومون. دونك كالمومون هنا سي ان ادفيرب ما فيش بريفيكس ولكن فيه سوفيكس اللي هو مون. calmement. Donc, mon, c'est un suffixe. Puis, on a le mot nettoyage. Nettoyage, on a le verbe nettoyer. Donc, on a age, le suffixe, non. Nettoyage. Puis, on a prudemment. Donc, prudemment, calmement, c'est un adverbe. Il y a le suffixe mon. Puis, la deuxième liste, on a imprudent. Donc, on a préfixe im, imprudent. Inutile, on a نفس الشيء in, préfixe. Puis, gravement. Donc, كتلاحظوا بأن الأغلبية الكلمات في les adverbes كنكونوها بالإضافة ديال ment, mon. Donc, gravement, c'est un adverbe. Puis, on a alimentation. Donc, on a le préfixe, ou plutôt le suffixe sion. Et finalement, on a lavage. Le verbe laver. Donc, on a suffixe age. التمرين الأخير عندنا j'écris une phrase avec le synonyme relier, couper, examiner, employer, autoriser, important. إذن نفس الشيء هنا في التمرين الرابع بحال التمرين الثاني. ما غاديش نعطي جمل، غادي نخلي لكم يعني المجال باش تفورميلو نتوما من راسكم هاد الجمل. غادي نشرح فقط كل كلمة شنو كتعني والطبيعة ديال الكلمة باش تستعملوها في الجملة بشكل صحيح. دونك عندنا لو بروميي مو هو فيرب غوليي. إن هاد لو فيرب هذا مشتق من واحد الفيرب آخر اللي هو ليي. كتلاحظ بأن فيه هذا فيه البريفيكس غو. دونك غوليي كتعني ربط أو لا وصل، يعني الربط أو لا الوصل. وعندنا لو فيرب كوبي، فيرب دو برومي جروب. ملي كنقول الفيرب يعني راه ممكن نستعملو هكا في الانفينيتيف ولا ممكن نكونجيغيوه. إلا بغينا نكونجيغيوه نستعملو نكونجيغي في الجملة نستعملوه. دونك كوبي هو قطع. بوي عندنا إكزاميني، فيرب إكزاميني يعني فحص. كنستعملو الأكثرية في التطبيب، في المجال ديال التطبيب فحص. دونك دي عندنا أمبلويي حتى هي فيرب. إذن كتلاحظوا بأن عطونا فقط دي فيرب باستثناء الكلمة الأخيرة حتى نوصلوا ليها. دونك أمبلويي يعني وظف أو لا استعمل، عندها المعنى ديال وظف أو لا استعمل. دونك حاولوا تعطيوهم في جمل مفيدة. بوي عندنا أوتوريزي، فيرب دو برومي جروب. دونك أوتوريزي كتعني سمح أو لا رخص، يعني عندها المعنى ديال السماح أو لا الترخيص. فينالمون عندنا important. دونك important هنا سي ان ادجيكتيف اللي كتعني مهم، يعني ممكن نستعملوه في شي حاجة اللي مهمة باش يعني نعطيو المعنى ديال الأهمية. إن هادو هما الكلمات essayez de les utiliser dans
دي فراز. كان هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو، وصلنا للنهاية ديالو. كنشكركم على المتابعة وحسن الإنصات. أتمنى لكم حظا طيبا. إلى اللقاء.